الأنصارية فاطمة الزهراء سلام الله عليها بنت رسول الله. قال دخل علي برسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعوذك بالله يا أبت من الزوف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكسار يماني فغطيني به فأتيت بالكسار يماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام. قد أقبل وقال السلام عليك يا أم فقلت عليك السلام يا قرة عين وثمرة فؤادي. فقال يا أم إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن والكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله تأذنني أن أدخل معك تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي يا صاحب عوزك قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام. فقال لي يا أم إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقال السلام عليك يا جده والسلام عليك من اختاره الله أتأذنني أن أكون معكما تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي يا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل إلى ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب. السلام عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت وعليك السلام. فقلت وعليك السلام يا